السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي هذا في احسن حال. كي راكم دايرين مع وليداتكم مع الاختبارات، ربي ينجح ان شاء الله كاع الوليدات وكاع تفرحوا بهم ان شاء الله. نصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام ونروحوا للوصفه تاع اليوم. اليوم كما راكم تشوفوا درت لكم واحد المملحه سهلة ماهله واقتصادية. شوفوا دوك تشوفوا طريقه التحضير والمقادير تاعها بلي سهلة وتجي بنينه ومقرمشه تحسبوها كاطو. شوفوا هاد العجينة اعتمدوها ودسوها رمضان ان شاء الله. نروحوا على بركة الله لطريقه التحضير تاعنا. هنا اول حاجة درتها كنت اشيت في ال hachoir، درت حبه تاع بصل كبيرة مع نص صدر تاع الدجاج، درتهم هكا في المقله. غادي ندير عليهم شوية تاع الزيت، 4 مغارف ولا 5 تاع الزيت، وغادي نديرهم يتقلوا فوق الغاز. درتهم يتقلوا، رحت نوجد العجينة تاعي، هذه العجينة السحريه العجيبة والرائعه. عندي كاس ناقص اصبع تاع زيت كما راكم تشوفوا، كما تنجموا ديروا كاس الا ربع، كاس ناقص اصبع تاع زيت معاه كاس تاع الحليب. هاد المقادير زوج غادي نطلعوهم بال bras mixeur باش يتخلط لنا غاية الزيت مع الحليب. لو كان نخلطوهم غير هكا بيدينا الزيت toujours يقعد من الفوق والعجينه من بعد تولي تطلق لنا في الزيت. بصح كي نميكسوهم هكا ونخلطوهم غاية الزيت ما يوليش يبان. هاد الطريقة خير من اللي نخلطوه بيدينا. نخلطو غاية الغاية بال mixeur، وغادي نضيف لهم وحده خميره كيميائية وزن 10 غرام فرفاره، ونبقى نضيف في الفرينة. عفوا، هنا الفرينة نضيفوها بالتدريج ونديروا الملح، ما ننسوش الملح، نضيفوها بالتدريج، ما نديروش directement quantité كبيرة تاع فرينه، نضيفوها بالتدريج باش العجينة ما تنشفناش. شوفوا انا درت غير 4 مغارف كبار شتو تاع هذيك la louche، وصايبو هنا كانت غير شوية وتتلم ليه. المهم نتوما كي تبغوا تضيفوا الفرينة ما تضيفوش quantité كبيرة الضربة الاولى، قعدوا تزيدوا بالمغرف وتخلطوا وتشوفوا القوام تاعها حتى نتحصلوا على عجينه طرية هكا ملمومه متماسكة ما تلصق ما والو. شوفوا العجينة كي دايرة. ما كاش اسهل من هاد العجينة، ما فيها لا خميره لا بيض لا دهان لا yaourt nature لا والو، حليب والزيت وانتي درتي احسن مملحه. خلطت العجينة تاعي وخليتها تريح. هنا العجينة تبغوا ديروها صباح وتخدموها حشيه، المهم ما فيهاش الخميره ما فيهاش الصوالح اللي يخسروا، تما تنجموا ديروها صباح وتخدموها حشيه، كي تريح تعطيكم الطوع غاية وتجي شابه. هنا خليتها كما شفتوا تريح، ورحت للحشو تاعي، خلطته كيما هكا، ضفت له شوية زيتون effilé، وهنا التوابل درت التوابل تاع الدجاج بما اني دايرة الدجاج، شوية تاع الحرور وشوية تاع الملح. نخلطو غاية. عندكم معدنوس ديروا، انا على جال ولدي ما درتش المعدنوس. هكا نفتو غاية هذاك الدجاج. كي تتقلى لنا غاية غادي نضيفو لها شوية تاع الجبن مبشور كيما هكا، طرف شوف morceau تاع فرماج غادي نرابيه باش العجينة تجينا معلكه ما تجيناش مفركته الكفتة كشغل تتلايم منا. هكا نخلطو ونقلوها غاية ونخلو الحشو تاعنا يبرد. شوفوا العجينة تاعنا هنايا صاي كي ريحت، انا خدمتها تمتم وجاتني نتيجة ما شاء الله. هنا رشيت شوية تاع الفرينة في ال plan de travail ودرت هكا العجينة تاعي وغادي نورقها تتمشى معاكم عادي ساهله. الدقيقة التالية ديريها هذه في رمضان ان شاء الله. هكا نورقو السمك ما يكونش رقيق بزاف، خاطر كي نطبعوها نزيد نحلوها شوية. دوك تشوفوا الطريقة. حليت كاع العجينة تاعي ورحت جبت هذا الطابع هذا الدائري، انا غادي نخدمهم في ال moule هذاك تاع ال chausson. هكا نبداو نقطعو، والعجينه الزايدة نلموها ونخلوها تريح ونعاودو نورقوها عادي. شوفوا هنا ولدي قال لي عطيني ندير. الصغار كي يشوفوا العجين يبغوا يخدموا حتى هما. شوفوا الحبة تاعنا كيما هكا، والحشو ها هو، شوفوا كي جا شباب. درت الحبة تاعي كيما هكا، شغل حليتها غير هكا بيدي، دوك تشوفوا الطريقة في الحبة الزوجة. ودرتها في هاد ال moule تاع les chaussons. نديرو طرف تاع الفرماج ونبلعو. هاي الحبة تاعنا واجدة، نديروها في ال plat. والكوشه تاعي راهي شاعله في هاد الوقت، الكوشة تاعي راني شعلتها خاطر غادي نطيبهم directement. كيما تنجموا توجدوهم على بكري، توجدوا كاع الحبات تاعكم ومن بعد تطيبوهم عادي. شفتوا الحبة كيما هكا، نحلوها ونعمروها. شوفوا انا حليتها هكا بيديا، تبغوا تحلوها بالوريق شوية باش تجيكم على حساب ال moule. عليها قلت لكم الضربة الاولى ما ترقوهاش بزاف. كاين طريقه هذه تاع الفرشيطه ثاني اللي ما يكونش عندها الطابع، هاد الطريقة كاع نعرفوها. كما هكا حبه تقلبيها على زوج ونبلعوها بالفرشيطه. هايلة. نوجد كاع الحبيبات تاعي في ال plat، ونديرو صفار بيضاء ولا نديرو حبه complète. درت معاها شوية تاع القهوة باش تعطيني اللون شباب، وندهن الحبات تاوعي. شوفوا هنا هاد ال plat راه فيه 10 حبات، plat واحد اخر فيه 4 normalement، دوك تشوفوه. المهم تقطع لكم كمية مليحة. انا العجين داوه الصغار قعدوا يلعبوا به، قال لك اعطينا شوية شوية، عطيتهم تما قادرة تخرج لكم حتى 20 حبه هاد الكمية الا كان ال moule تاعكم شوية صغير. راكم عارفين يليق كي يشوفوا العجين يبغوا هما ثاني يخدموا. ربي يحفظهم كاع وليداتنا. هنا من فوق درت شوية تاع الجنجلان الابيض، ها هاد ال plat فيه 4، دخلتهم يطيبوا من تحت. كي طابوا لي من تحت شعلت عليهم من الفوق، احمروا لي جاو ما شاء الله. شوفوا العجينة normalement راهي باينة معاكم بلي راهي شابه وراهي مقرمشه، ماشي قاصحة وماشي معجنه. انا كنت درت معاها هاد الحريره، هاد les chaussons درتهم بالجمعة، المرقه تاع الطعام قلبتها حريره، جات حريره ما شاء الله مع هاد les chaussons كما راكم تشوفوا. كاع نقول لكم الا قد سيوهم قبل رمضان ان شاء الله، على بالي غادي تعتمدوهم. ما تنسونيش بهذاك ال j'aime. شوفوا ولدي راه يدير لكم في ال j'aime، وربي يحفظكم ان شاء الله. الا عجبكم الفيديو تاعي حاجة باينة، شهيتكم في الجنة. نتلاقوا في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.